حد يقول لي لا انا بحلم. اه والله العظيم ده انا بقالي شهرين نفسي اجيب فرد شوتمان للموتوسيكل بتاعي، تقوم انت يا ابن الحلوه تبوظ موتوسيكل زيرو زي ده. اه صحيح صحيح، انتوا هتموتونا مفنسين. والله والله يا جماعه موتونا من الفنسين ليه؟ مش عارف ليه. ده فعص الناطور الناطور.